السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ رجعت لكم مع سلسلة الهكر. اليوم معنا طريقة تنزيل الأكواد مع تكرارها، يعني تنزيل زائد تكرار. هاي الطريقة سهلة جدا جدا، أسهل من طريقة، نفس طريقة تنزيل الأكواد بس يعني شوية تختلف، يعني نسوي حاجة بسيطة. okay، بالبداية شو نسوي؟ نفتح برنامج تشارلز. راح نفتح برنامج تشارلز. أريد أنوهكم على شيء، الطريقة تعمل على جميع الأكواد. أنا راح أستخدم كود لو هذا لو هذا، لين ما يخصم، ما لازم تخصم، طريقة تخصم ترى. okay، بس شوي ننتظر ما تفتح تشارلز شوي. زين، راح أوقف الفيديو ما يشتغل وراجع لكم، أو اشتغل أنا بالخيار. بالبداية تفعل ال break وتحرك أي شي تريد، execute. أنت تنزل مثلا 1 2، نزلت 2، تبي تحركين 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 1 2 3 4 5 6 7. نرفع ال break ونعطي execute. ناخذ ثاني gateway دائما، نفتح season جديد، نسكر على الحين، نبدي نحذف. طبعا الطريقة جربتها قبل ما ابدا اصور حتى تكون مضمونة 1000%. تك العين مرة تجي نشغل علامة العين ونعلق هنا على القلم، وال response نعملها 1، وال quote نحط هذا الكود، هو كود كلب البرادون. okay، راح احضر وراجع لكم. ورجعت لكم من جديد شباب بعد ما حطيت 142 كود. هسه شو نسوي؟ نروح نهاية الملف اللي يعني ال quote ونعطيلها close، يعني سجل من الملف. انتظر ما نشوف. okay، وعلى كلمة ال IQ ونزود، او العفو 16 execute، ونروح نشوف 19، نكمل من 19 20 21 23 24. okay، 24 سد البرنامج مفتاحي. نروح المزرعة الجيران ونرجع. شباب لازم يكون التراب ولا طريقة تكون فاشلة، بس بس شوي ننتظر لما ننتظر التحميل. okay شباب، جيش كلاب. okay، يعني الطريقة شيء خرافي، طريقة ناجحة 100%. ان شاء الله عجبتكم. تقبلوا تحياتي مع فيديو اخر، like زائد اشتراك، مع السلامة والى اللقاء.